مساء الخير. دقيق، سكر، بيكنج باودر، رشة ملح، حليب، ونمزجهم مع بعض. واهم شيء بعد ما تخبزونها على الصاج تغطوها بمنشفة مبلولة عشان لا تنشف عليكم. حاليا بحشيها قشطة وممكن تحشوها اي شيء ثاني. وبس كذا. حاليا ممكن نفرزنها وممكن نقليها بالزيت او بالقلاية الهوائية او بالفرن، وبقليها بقلاية هوم إليك الهوائية من قصر الأواني. وارجع احط عليها الشيرة وبس كذا وبالعافية. عينك على الصوت، شيء جنان. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.